اش كنعرفوا على علاج النوبات القلبية؟ Donc بالنسبة للسي سامي درنا ليه قسطره تشخيصيه. واحد الشخص اللي عنده تقريبا واحد 60 سنة كيدخن لمدة ديال 20 عام، واللي دفعاتو واحد الاعراض اللي منها الحريق في الصدر ديالو، انه يمشي لواحد احدى المصحات مدينة طنجه، فين داو التشخيص الاولي ديال الذبحة الصدرية. بانت في الانزيمات ديال القلب اللي دفعهم انهم يصيفطوا لينا هنا في المصحه ديالنا باش نديروا القسطرة التشخيصية. في القسطرة التشخيصية لقينا بلا كاين تضيق في الشريان ديال اليمين اللي كيستدعي اننا نبرمجوا واحد القسطرة علاجية اللي كنقدروا نستعملوا فيها واحد الدعامه باش نجنبوا ان توقع عليه شي حاله او شي ذبحه اخطر من الاولى.